عسلامة، لاباس؟ امال شبيك؟ بالله منين باش نبدا لك يا زويتش؟ ماك تعرف مشكلتي امين ورشيد. شبيه؟ ماك تعرف. شنعرف هم؟ رشيد يعجبني في اخلاقه وتربيته وزينه، وامين هذيك حكاية اخرى. يعجبني في حبه لبلاده وشجاعته وزينه ووطنيته. سايب عليك منهم، واحد سلفي متعصب والاخر بوليس، تستحق خير منهم، متثقفة راك. ما تحكيش هكا على العباد. نعم مالك كيفاش تحبني نحكي؟ ما نعرفش انا، ما يجيش تحكي هكا. انا جيتك لهنا باش تنصحني مش باش تنفدلك معاك حومة، شبيك تغششت؟ حقا دبرت خدمة عند برات البلاد. مع شكون؟ واحد يقولوا له صناعي. صناعية؟ والله ناس طيبة. به اهلا فيك. يغسلك صدق. فمك باش تحلو ولا لا؟ فمك باش تحلو ولا لا؟ نحكي معاك. تكلم، شبيك ساكت؟ تكلم. نعرف حد. تعرف حد؟ تكلم، شكون معاك؟ ما حد. تكلم، انا فاهم. تكلم، شكون معاك؟ انا فاهم. تكلم. فمك حلو. شكون معاه؟ تكلم، شكون معاه؟ ثبت ثبت. افرح فيه، افرح فيه. امشي امشي. وين وصلت بابا؟ شنو على كيفهم يا اخي؟ على كيفهم على حد ما حب يطلب يصير توا. عجبك الوضع بابا؟ ها؟ لحد الان اللي عمل كل عملناه. ما يهمنيش الناس كلها تقول مش على كيفك. ما زلت عايش انت متاكد فيه. ما سمعتش باب؟ ها؟ ما سمعتش؟ فما شيء؟ يا ما عملت شيء. يا انا ما عملت شيء. يا كيف هاي مش تحس بيه. عارف كده شنو تعرف بابا؟ ولا ليه؟ ليه تثبت فيهم بابا؟ مش عاجبينك؟ عارف اطلع امشي امشي قدام، وقع على الكرسي يمشي قدام يمشي وقع. شنو هذول؟ ها؟ تعرف تاخذ العقل ولا خلت يوصل لنا كلام فيه. داخل زعيم التنظيم. ايه اللي بعدها. ايه انا تحكي عليا سلفيين. مش عليا. مش عليك؟ شكون هم هذوك؟ وين نعرف عليهم؟ اسمعني اسمعني، ما تسكتنيش ونعرف عليهم. ليه ولا ليه؟ نعرف. قلت لك هيك مش تيح فيدي وهي وتقعد. هاي جاوبني، ما سمعتكش. ما نعرفهمش. فمك حلو. ما نعرفهمش. شنو هي ما تعرفهمش؟ ما نعرفهمش. جملة الكلام اللي تحكي فيه مش علي. شكون كيفهم هذا؟ الله اعلم. نكذبوا نحن؟ ماهيش خدمتنا هذه. هذا منظر زعيم. منظر زعيم مش منظر زعيم، عندك ايد في الحكاية ونبهتك قبل. باهي ولا إيه؟ قبل انا déjà نحبك برشا وحكاية امان وانت تعرفها بابا. شكون امان؟ شكون امان؟ كانت فيها؟ ها؟ ابعد على بنت الناس خير. شكون؟ غير وواحد ابعد عن الناس خير. à part ça مش موضوعنا راه هذا. قلت لك تطيح عندي وتقعد. جاوبني جاوبني، نحبك تجاوبني، نحبك تجاوبني توا تحرك. انت شكون وشكون يعاون فيك؟ شكون يعاون فيا؟ شكون يعاون فيك؟ شكون الجماعة هذوك؟ ما نعرفهمش. شنو اللي صاير في البيت؟ يا مخلوق ماناش جايبينك لهنا راهو سياحة ولا بابا مش تعدي week-end لنا. باهي ولا انت متهم؟ خيانة امن دولة. اسمعني باهي واسع معاك لين تحب انت، باهي ولا إيه؟ تحب تعدي نهار اثنين ثلاثة جمعة ما تشغلش عليه. مش عملت باش تدور للداخل باش تسوق كل يوم تشوف حكاية مزيانة للروتين للدبوسة كيما شاف صحابك كلام. وما تقولش انت ما تعرفهمش. ما نعرفهمش يا ودي، ما تقوليش ما تعرفهمش. شنو هي بابا؟ في بالك كده شوية تعمل فيا انت وتحب توصل. عندي ما نحب توصل، ما نعرفهمش. انت مانيش سيدي تاتا انا بابا لنا. باهي ولا ايه؟ مانيش سيدي تاتا. هذا منطق سلفي. لحظة لحظة. الو السلام عليكم. اهلا. اي نعم هو عندنا déjà لهنا. كيفاه؟ انا تعليمات. وقتاش الكلام هذا طلع؟ معناها كله مشى في الماء؟ واضح واضح كل شيء واضح واضح. هاي كل شيء لهنا، كلهم مشدودين لهنا وقاعدين يقوموا في تحريات تو. كيفاه؟ سيبهم. شكون اللي سيبهم؟ وخدمتنا وتعبنا كله تاع في الماء. واضح واضح واضح، انتم اللي تحكوا. واضح. كيفاش وعلاش مانيش فاهم. اما انت باش نسيبوك. اضحك والله، اضحك هذاك الوقت، اما انت في مخي لا باهي ولا تعرفني نحبك برشا وباش نبقى نحبك، اما وراك ولا باهي يا انا يا انت. كلم فيك لا ايش الخلاف؟ الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. كيف الحال؟ الحمد لله الحمد لله. شبيك حزين اليوم؟ حكاية تمام حكاية تمام. شباه؟ ما نعرفش عليها، هي تحبني انا، هي تحبك الصنديق الاخر، ما نعرفش. ننصحك نصيحة يا صاحبي، مرة امشي اخطبها على سنة الله ورسوله، كان وافقت وافقت، كان ما وافقتش اما اخوات خير منك. ان شاء الله، مالا كان هكا نهار الخميس نمشيو نخطبوها. ان شاء الله ان شاء الله تعالى ان شاء الله ان شاء الله تعالى. يا اخ عديت تو حكاية تمام، فما مهمة جاية في اثنين. ان شاء الله خير. كلموني القيادة، عندنا مهمة جاية في اثنين لازمنا نحضروا. OK. كلمني الاخ البارح فهمني شنو المهمة، اما كي نبداو وحدنا راني نحكيها لك ان شاء الله. ان شاء الله. حافظ على التنكر نتاعك. ان شاء الله. ما تخافش ما تخافش ما تخافش، الحمد لله ما تخافش. شنو الحاجة الأكيدة باش تقولي لي؟ صحيح. كلمتك. Bon انت ظهرلي من كلامي حسيتني خايف شوية ومزروب هكا. ممكن ياسر هذا اخر rendez-vous بيناتنا، ونعرف مش تسأل علاش، خاطر جاتني مهمة انت تعرف معني بحكم خدمتي في الحاكم، مهمة أقوى مني لازمني باش نقوم بها، وإن شاء الله فهمت علاش لي ربي معاك. مي متأكد فهمت اللي ماهيش مش تتعدى على خير، فهمت؟ متأكد من الحكاية دي، ممكن ياسر نموت فيها الحكاية. هذاك علاش justement انا ما نحبش نخوفك، ما حبيت نحكي لك الحكاية كلها، حبيتك تسمعها ما عندي باش ما تسمعهاش من حد اخر. Mais juste معناها كلمتين حبيت نوصلهم كل يوم اللي انا راني حبيتك برشا، فهمت؟ حتى كان باش نموت باش نبقى راني نحبك، ولهذا فهمت كان ما رجعتش، اذا كان ما رجعتكش juste رد بالك على روحك و مش بدي انا باش نخليك ومش ما نخليكش. انا فهمت اللي علي باش نعمل، ان شاء الله معناها فما كان خير، ان شاء الله نرجع لك، حتى كان ما رجعتلكش هنيني على روحك وما تنسانيش، نجم حتى تجيني حتى القبر نتاعي باش نرتاح، فهمت؟ نسمع صوتك ما تبكيش على خاطر حبكش تبكي ولا تحزن. Party Rock LMFAO. Party Rock LMFAO. Salut boss. اهلا برجال، ça va؟ Ça va bien. منين ça va؟ خدمتك ماهيش عجبتني وريحتك بدات تفوح. En tout cas هذه اخر فرصة ليك. بول باش يجيب سلعة جديدة. تو كل شيء يجي في وقته. تهز الاولاد معاك تقول لك تسليم وقتين. OK boss. بلاك. Oui boss. ما عندك كان رجال. باهي تعرفوا شنو المهم اليوم ولا؟ Déjà الخطة في بالكم بها، ولهذا كل واحد بالمركز نتاعو، وكيما تفاهمنا اليوم لازمنا نقضيو عليهم. الارهاب ودرا شنو مدخلين بعضها البلاد، ولهذا ما يساعدناش خويا. الناس كل رجال يد واحدة، صحيح نحن شوية لكن فما تعزيزات راهي باش تجي، وما خاف من حتى حد. الناس كل من اجل الوطن خويا اليوم نخدم، كل واحد ال poste نتاعو، والناس الكل تستنى التعليمات، حتى حد ما يخرج من تحت التعليمات هذيا. واضح ولا؟ يلا الناس كله رايح حرب. الحكومة كابسة علينا برشا الايامات، سمعنا اللي الحاكم شاد علينا للجبل، حشنا بيك باش تعطينا سلاح اكثر، لازمنا حل في الحكاية. البلاصة هذه كلك، كل واحد يشد ال poste نتاعو. واضح ولا؟ فاهمين؟ OK برا غادي. انت اجي من هنا. انت وراهم من هنا. واضح صباح عيننا محلولة. جيناك باش تعطينا اكثر سلاح، لازمنا نقاوموهم ولازمنا نلقاو الحل. الحل واضح. جهاد بالنسبة للسلاح موجود، أما مش بالكمية اللي طلبتوها انتم. ما تنساش رواحكم. Avec plaisir. En santé. يلا. سي معين، فما واحد برا يحب يدخل بالسيف شادو sécurité. اسمعني، قول ال sécurité دخلهولي توا. وقته توا قص عليا تروح pilote. اش تحب تعمل؟ نكملوا طرحنا؟ سايب حاجة سي نعيم سايب. شبيه مشكلته هذاك؟ تكلم شبيك. خرج عليا هذا سي نعيم. خلينا نشوفوه بالك شي عنده حاجة، تكلم شبيك. سي نعيم أو قال له قلبك حنين على الزواج. إيه مانيش صندوق تضامن أنا، قلبي حنين قلبي حنين يا أخي، نعطي الفلوس أنا، تعب عليهم وشك عليهم، أنا شبيك؟ شنو مشكلتك؟ شكون بعد؟ البو متوفي. البو متوفي الله يرحمه، الأم مريضة، اش تحبني نعمل لها؟ من الآخر أنت تحب فلوس معناها. قول لي كان تحب فلوس 10 ملايين يكفيوك؟ يرحم والديك سي نعيم. أعطيه خرجه. باهي تمشي للسكرتيرة، تو أنا نكلمها تاخذ المبلغ تبدا بيه حياتك واعمل permis فهمتني؟ تنشوف لك خدمة في شركة من الشركات نسق مع السكرتيره وبدل عليا اللبسه هذيا. وانت مش قلت ما عادش دخلني رهود لي هكا؟ حظ نعيم. هز واخرج عليا. يا والديك. فسدوا الكيف، كمل طرحك يا ولدي. سيدي المكان معسكر، امسك فوق. سيب السلاح. الله اكبر. الله اكبر. جبت سلعة. مالا نلعبوا بابا. مريقل بوس. اما انت تعلمت تلعب وانت تحسنت. حي. انا برشا على القعدة. الخدمة كلت لك القلب نتاعك، نسيت صحابك. احكي لي شوية، احكي لي شعامل، شنو جوك، شركاتك، دولاتك. ليه الشركات هذوكم هما مانا ماشيين. مازال جوك tourisme؟ tourisme ليه série d'hôtels الكل بعد. Ah bon؟ صحيبنا يا وجهي. وجهي مرحبا سي ال commissaire. السلام عليكم. وعليكم. زملاء خليتهم لاحقين مع الاخوان. الاخوان. وبالنسبة لزبيتش ماهيش القبيح حتى حد هو يدخل في الاكسجين. ورشيد امين. وامين هذوما قاعد نسمع بيهم هالايامات واخبارهم قاعدة توصل. قلقين هذوما نعم بالضبط. ماهوش باش يرتبوني منهم لازم. déjà بعثت لهم زوز sniper. Bien. نقراو عليهم الفاتحة. يا ولدي اقرا الفاتحة. مش امين طلع. Bon انا ما نشربش. تشرب انا في بالي راح تصلي كان نهار الجمعة. ما روحك. هاو كاس على قد معدك. En santé. بعد شوي. Bien comme ça. يهنيني نعرف. المعسكر اسلك فوق. سيب السلاح. اسلك فوق. OK اسمع حمولي بالكرتوش خلقت عليه هذا. سلم نفسك. اسلم فوق. اسلم خديك فوق. اسلم. نحي الفيس. نحي الفيس. دور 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 هز ايديك. اهبط لوت تحرك. اهبط لوت تحرك. تحرك. اهبط لوت عندك. Boss game over. وهذوما اللعاب جدد. معناها rebelote. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله. ايه boss يا حسرة. وتتكيف. Ayo MC Claude بلاد الموت overdose 12 2000 80 30. هذه عيشة في البلاد تونس بلاد الموتى، ناس تعيش الفوق يا وناس تعيش اللوتة. تقول علاش الشعب التونسي ديما التالي، ظهر للناس الكل قاعدة تسأل في سؤالي. مانيش فاهم شي بلادي دخلت في حية، ما تظلم شعب بلادي صاح والله راني بكيت ولا بكيت ياو. الميمة اليوم تحت الحيطة تبكي كبير الدار مات اما مات شهيدة. خليني نغني على البلادة، خليني نحكي على الفساد. مادام رجال البلاد طلعوا ياسر سقاط، مادام الحكومة عاملة بوس في اللقاءات ياو. إلى متى تونس تبقى ديما هكا؟ قلنا عملنا ثورة ضحكوا علينا طلعت نكتة. الشعب كل ينكت والحكومة تسكت، حتى من الأحباس من الشعب اليوم فاتت. Ma Tunisie هذه هي بلاد الموتى، politique الفساد البلاد ديما اللوتة. الشعب مخلوق على الفيزا الكل يلوج، ماشي بلاد الناس مش بلاد وما يكون. Ma Tunisie هذه هي بلاد الموتى، politique الفساد البلاد ديما اللوتة. الشعب مخلوق على الفيزا الكل يلوج، ماشي بلاد الناس مش بلاد وما يكون. تشوف ولينا نعيشو في مسرحية، حكومة قاعدة تمثل والعيشة هي هي، والشعب مخنوق قاعد ديما كان يتفرج. لا فما خدمة ولا بطالة خويا ربي يفرج ياو. تونس بخير وطنية برا تفرجها، هكا الميديا تحكي هذا فاش تخرجها. وقت اللي الناس تعاني جوعة وبطالة، في القصر monsieur le président مركش في الصالة. إلى متى نبقى والتالي ديما هكا؟ كنا قدوة يا أخي اليوم أصبحنا ضحكة. بالحرام طيحت وخطر البلاد اللوتة، عايش ماكش عايش احسب روحك من الموتة. دي حتى ثورة طلعت بقرة والحكومة تحلبها، الكبارات كل من الشعب اليوم تشربها وتدوزها والكلها اليوم تزيد. ولد الشعب مرمي غادي اليوم ورا الحديد. Ma Tunisie هذه هي بلاد الموتى، politique الفساد البلاد ديما اللوتة. الشعب مخلوق على الفيزا الكل يلوج، ماشي بلاد الناس مش بلاد وما يكون. Ma Tunisie هذه هي بلاد الموتى، politique الفساد البلاد ديما اللوتة. الشعب مخلوق على الفيزا الكل يلوج، ماشي بلاد الناس مش بلاد وما يكون. Ma Tunisie هذه بلاد الموتى، Ma Tunisie ناس الفوق وناس اللوتة. Ma Tunisie هذه تونس البلاد ياو، Ma Tunisie ديما الحالة في العباد. يميني يساري وسطي سلاقي فيه، كلها على الحكومة الناس الكلها تجري على الكراسي والسلطة والرئاسة. ديما الحالة في الأحزاب ياسر غفاصة. خليني نغني مادامني ولد الشعب، بسلاحي ديما الفوقة jamais كان وخرته. قال علينا الشعب التونسي des soldats، ديما لا رد بالك منا يا الحكومة. هكا الشعب مخنوق كيما اللوتة كيما الفوقة، تشعلهوني نار جهنم كان فات الفوتة. ديما لا monsieur le président هات الحلولة، ما كانش شعب بلادي عادي اليوم كيف يغورة. Ma Tunisie هذه هي بلاد الموتى، Politique الفساد البلاد ديما اللوتة. الشعب مخلوق على الفيزا الكل يلوج، مش بلاد الناس مش بلاد وما يكون. Ma Tunisie هذه هي بلاد الموتى. Politique الفساد البلاد ديما اللوتة. الشعب مخلوق على الفيزا الكل يلوج، مش بلاد الناس مش بلاد وما يكون. Ma Tunisie ماما ma Tunisie، ma Tunisie ماما ma Tunisie. العباد كلها تفاسكت ماسكت risqué، مش بلاد الناس bye bye désolé. Ma Tunisie ماما ma Tunisie، ma Tunisie ماما ma Tunisie. العباد كلها تماسكت ماسكت risqué، مش بلاد الناس bye bye désolé.